خوتي، السلام عليكم. فيديو جديد مع قناتكم محمد فحشوش. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشوفوا شويه الطبيعه في القريه في العروبيه. شوفوا الاخوان، الطبيعه طبيعه خلابه. شتو الطبيعه الاخوان، شوفوا الفول تبارك الله الاخوان. انا دابا كاين في جامعه مستقمر. شتو الطبيعه، يلا نتمشاو شويه الاخوان. شوفوا الطبيعه، شوف طبيعه زوينه تبارك الله. تبارك الله. اتمنى الخوت يعجبكم الفيديو. طبيعة جميلة جدا. شوف الإخوان، شوف شوف الطبيعة الإخوان تبارك الله. طبيعة جميلة. كنصحكم الإخوان تمشيو للعروبية. طبيعة جميلة جدا. الله، الريح شوية. تبارك الله، طبيعة جميلة.
هاد القرية سميتها تيزي مزمورة الإخوان، قرية تيزي مزمور يسكنوا فيها صحاب تيزي مزمور الزينين، الله يعمرها سلعة الإخوان. ناس ظريفين لطافة. والإخوان مناظر جميلة. إن شاء الله في العطلة ولا يبغى يمشي قرية، يمشي قرية ولا يمشي الإخوان، بغيتو تجيو قرية تيزي مزمور مرحبا بكم. أشجار الزيتون. شو تبارك الله إخوان، خيرات. خبيزة اللي بغا الخبيزة كاينة موجودة. طبيعة جميلة. الله، الشمس والهدوء، الطبيعة، يا سلام، جو جميل جدا الإخوان. هذا جو رائع. مش الزيتون ديالنا. أنا عندي هنا شوية أشجار هنايا خوت لي منا تمشيو للقرى تدورو شوية، الجو جميل. من الخوت يعجبكم هذا الفيديو اللي درت هذا النهار. السلام عليكم، كي راك لاباس؟
اخوان كي جاكم نتمنى تخليو لنا تعليقات، ما يكونوا تعليقات زوينين على الاخوان. الا عجبكم الفيديو نخرجوا منا نوريكم واحد الجبال الاخوان. اتمنى يعجبكم الفيديو. شوفوا الاخوان، مناظر جميلة، اتمنى تعجبكم. شوفوا الدراري، شوف سلام. قرية تيزن زمور قرية مضيافة. اتمنى تزوروها. نريح واحد شوية عيان. اخوان كي جاكم الفيديو اخوانا، ما بقى لي الا نودعكم. نتمنى يعجبكم الفيديو، تفعلوا الجرس، تشتركوا الاخوان المشتركين الجداد. نتمنى تخلوا لنا تعليقات تما اللي يعجبوا الفيديو. سلام الاخوان، الى اللقاء.